شلومو وطرودي. مرة شخص متصوف وبودي سأل جاره من الدين اليهودي: كيف بتصمدوا وانتوا عداوي مع الجيران بالحرب الحقودي؟ جاوب: يا صديقي وبالهداوي، جيراني لا ثياب ولا اسودي، فسحنا مجال يتسلح الواوي، نمنا مثل صرصور الحصودي، منسهر للصبح كاس ومشاوي، كتبنا حجاب للعين الحسودي، معنا لا شقاوي ولا بلاوي، على شلومه ما بيقوش ترودي. ترودي بيزرع حدود وطراوي، شلومه غامر الغمرة الودودي، ترودي بيفرح بأكل الحلاوي، شلومه للعطش عين الورودي، شلومه بالبحر مشروع ناوي، ترودي واصلوا خصة وترودي، فصار الجرح يوثق بالمداوي، رجال رجالك جنودك جنودي، على جبهات خففنا الحماوي، ترودي الجار حاميها وحامينا، بمئة ألف صاروخ وبارودي هدفهم بس يحمولي حدود.